Zdravo، أجواء بيروت على طول ولعانة نيفيرو يعتان، من downtown لحمرا، جميزة و even مار مخايل. وبمار مخايل رح نزور سوا واحد من أجدد البابات بالمنطقة اللي هو كارغوز، وبيتميز ب his great architecture, friendly atmosphere and great music. Let's check it out. Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up. First shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. مشاهدينا، رح نلعب معكم لعبة صغيرة. شادي ال bartender رح يحط كل ال ingredients بقلب الكاس، وانتم مشاهدينا لازم تحزروا شو هو ال drink وتكتبوا الجواب على ال Facebook page تبعنا لتربحوا invitation على كارغوز. رح نبدا. Okay، هلا عم نحط الحبق مع brown sugar، fresh lime، bitter. صارت صعبة على المشاهدين. هلا فودكا. أنا ما حزرت شو هو، دوركم أنتم تجاوبونا. عيش بيروت OTV. Well, it's my first time here, and I enjoy the architecture of the place and the people, and it's quite new. رواق وحلو و music حلوة. It's varied. You have an open space and a closed space, so it's good for those who smoke and those who don't smoke. Oh, yeah. Concept المحل كثير هين، كارغو كل شيء له علاقة بالشحن. So كل شيء مجمعينه نحن بالنهار، مشاكل، افكار، كل شيء بشعة هيك مجمعينها بالنهار ومتقلة على كتافنا، بنجي we unloaded، بننزلها عن كتافنا ونحن هون بنشحنها لبيت بكاس، ب cocktail، music وباكل طيب. بالنسبة لل music عنا كل يوم دي جي شكل، so كل واحد بيعطي ال style تبعه للمحل. عنا من Balearic ل deep house، يعني بتحسي حالك بالبحر عم تشربي لل party. هاي one of the specialties. عنا ال bar، cocktail bar، 16 سنة خبرة عم نعمل cocktails infusion، يعني مثل الكبيس بس بنعملهم بقصص vegetable مع فودكا rum، كل هولي وهولي هولي بفوتوا بالكوكتيل تبعنا. وعنا الاكل كمان continental، فوتين كل الاكل بس خالطين ال sauces. حتى بال kitchen كل الاكل تبعنا، مثلا ال salad crab فوتين قصص Japanese عليها، قصص French فوتين Italian sauce، so عاملين هذا الشيء، خالطين هالقصص مع بعضها. The bar is the best، يعني ما فيني اقول اقل من هيك، لانه عن جد كل الشباب اساتذة على البار وهيك، واصلا صاحبين المحل كمان مش انه عتيقين بالمصلحة يعني. يلا كاس كارغو، كاس ال OTV. Cheers. I want to offer you a shot. All my friends are here, and because I know the owners, and because it's funky, it's fresh, it's original, and it's far from all the chaotic places over there. We like it. وكاس ال OTV. Because it's a fun place. Very nice place. الجو مثل ما انك شايفه، يعني العالم كلها انه تمام ورواق، يعني نحن بنحبه كثير للمحل.